تحبي، هذا هو الفيديو كليب الجديد اللي ضيف الموعد الثقافي لنهار اليوم، فافا البجاوي. فافا، مرحبا بك، أزول فلاك، شكرا. أزول فلاك يا مالك، مرحبا بنا اللي عندكم، مرحبا بكم اللي عندنا. انا جينا من بجاية لهنايا، ان شاء الله نجوزو سويعه شابه. ان شاء الله. سويعه ثقافية كما يقولون. يعطيك الصحة اللي جيتنا اليوم من عاصمة الحمدين بجاية، جيتنا الجزائر العاصمة، وكما قلت في البداية باش نحكيو على أعمالك الجديدة، ألبوم فني صورت منه هذا الفيديو كليب. نخليك أنت تقدم الألبوم وتقول لنا علاش خيرت هذه الأغنية باش تصورها. donc هذا العام j'ai fait deux albums en vérité. donc واحد c'était live live، درت غير une chanson single تاعي اللي اسمها الزينينو، اللي راح نصورها ان شاء الله في الاشهر هذه. وهذا اسمه تحبي، الالبوم كاع اسمه تحبي. فيه بزاف مواضيع، درت على une chanson على la maman، فيه deux chansons sentimentales واغاني غراميه وكان تاع اعراس. donc c'est la première fois وين ندير des chansons تاوعي، voilà، parce que j'ai fait déjà trois albums، c'était des reprises، شغل عاودت اغاني تكريمات الفنانين، وهذا درتو spécialement شغل باش ندير البصمة تاعي فيه. voilà، la chanson هذه تحبي خيرتها parce que هي اللي عجبتني، شغل اللي نسمعهم الالبوم يقولوا صور الكليب هذا شغل. صح، وهي تان عنوان الالبوم وصورتها بطريقة جميله، كان يقول لك المخرج تاعنا. ربي يخليه. كان فيديو كليب. هذا من حسن ذوقه. وين تصور العمل؟ شكون هو المخرج؟ voilà، المخرج c'était سفيان بلالي. درنا في تيزي وزو ودرنا، bon، ماشي غير في تيزي وزو، درنا في ال Lac Noir ودرنا في زموري في بومرداس، وزدنا درنا في دلس، la plage de دلس. donc خيرنا الاماكن، هو عاوني شوية وصحابي تاني، parce que ما نجمش نخير الاماكن. كاين لا لا بالك الجزائر عندها des plages شابين كاع، tu peux pas choisir. donc la prochaine fois بالك نديرو في العاصمة تاني وفي بجايه، كاين على بالك. voilà، ان شاء الله كما يقولوا ينال اعجاب الجمهور. ان شاء الله، هو نال اعجاب الجمهور، والكليب يمنح نجوميه اكثر للاغاني. بالك كما قلت انت عندك البومين، بصح مع صدور الكليب كاين بزاف الناس اكتشفوا اسمك. والله على بالك كي خرج الالبوم درناه في اليوتيوب، دوك الناس كاع يتفرجوا في اليوتيوب. و malheureusement على بالك les albums دوكا ما يتباعوش، دير واش دير، كاع الناس يروحوا لليوتيوب، الوسيلة كاع. صح، اليوتيوب وتطبيقات الموسيقى الحديثه. voilà، donc les premiers temps هاد la chanson كي حطيناها ما دارتش buzz ولا عفسه والو. كي درت لها le clip باش تحركت شويه، بدات تتحرك وعندها des vues، ça va، ça commence، ça fait 2 semaines عندها واحد قريب 200 mille vues. الله يبارك، الله يبارك، وان شاء الله كما قلت نشوفوا اغاني واحد اخرين مصورين من الالبوم. بصح انا سؤالي لك، علاش توجه الاغنية الايقاعيه السريعة في عالم الموسيقى القبائليه؟ اليوم معظم الشباب يتوجهوا لل spécial fête. صح، bon، ماشي شغل نتمشاو على حسب الوقت، لازم نكونوا في الصف. donc bon، fait du sentimental déjà. انايا كي بديت، بديت بالاغاني الاندلسيه، بديت بالثقيل باش تعرف، mais دوكا لا غالب، باش نخدموا، باش نبانو، لازم نلبوا رغبات الشباب، يحبوا هذا style. لا غالب، نحبوا ولا نكرهوا، يحبوا هذا style، mais انا نختار toujours les textes اللي نقيين، c'est pas n'importe quoi، jamais. حتى الاغنية الكلاسيكيه، حتى اغنية الشعبي بالقبائليه عندها جمهورها ايضا. انا ندير شعبي لا لا، ماشي شعبي بالقبائل، نديرو بالعربيه، الحوزي كاع. chaque album ندير la première chanson حوزي à chaque fois، mais هذا parce que c'est mes chansons درتو kabyle كاع. صح كاين بزاف des chansons ايقاعيه، بصح عندهم، كاينين عندهم مواضيع شغل. صح، مواضيع اجتماعيه. اجتماعيه، voilà. صح. فافا البجاوي، انت اليوم هو رقم واحد في الاعراس في بجايه. علاش علاش الاعراس؟ خصوصا انه بالك الفنانين الشباب كاين بزاف ما يحبوش يربطوا اسمهم بالاعراس. شوف، les grands chanteurs يخدموا الاعراس بالواحده، باش كامل، بصح كاع la majorité يخدموا الاعراس. وعلاش الاعراس؟ parce que c'est des familles qui demandent، ماشي حنايا اللي نروحوا الاعراس، c'est des familles يعيطوا لك فافا دير لي العرس، وهذا ما نجمش نقول لا لا. en vérité المهرجانات نقصوا، ما ماناش نخدموا بزاف في المهرجانات، نخدموا بزاف في الاعراس. هي الوسيلة الوحيدة وين نبانوا فيها في الاعراس في هذا الوقت، parce que المهرجانات راهم يبانوا غير في الصيف وخطر quand tu vas chanter، tu chantes une fois، deux fois. حتى الاعراس في الصيف برك؟ ايه في الصيف. لا لا، والله غير في الشتاء كاين، كاين دوك، ماشي كيما بكري دوك. bon، c'est vrai في الشتاء كاين في les week-ends، وفي الصيف toujours، c'est vrai يكونوا عندك d'affilée، mais اللي يخدم يخدم في الشتاء ويخدم في الصيف والربيع. شغل. قلت لي انه نروحوا للعراس لانه ما كاش مهرجانات بزاف. علاش ما كاش مهرجانات بزاف؟ مؤخرا بجاية شهدت اهم حدث فني j'étais pas au festival في الشرق الجزائري، الايام، ايام الموسيقى الامازيغيه. علاش ما شاركتش في هذه الفعاليه؟ J'étais pas au festival, je sais pas, ils m'ont pas appelé. Sincèrement, ils m'ont pas appelé. بعد ils m'ont appelé dernière، شغل مؤخرا حتى داروا la liste ils m'ont appelé. donc ما نكذبش عليك، ils m'ont pas appelé. ils ont pris une journée spécialement وين جابوا كاع هذوك تاع الحان وشباب اللي داروا في بجايه، جابوهم كاع من 2007 حتى 2018 وانا ما كانشني. J'étais pas et pourtant je suis le seul اللي دار les albums، j'ai fait 4 albums، راني نبان، mais je sais pas. شغل انا normal، لا ما خدمتش المهرجان، ماشي المهرجان اللي اثر فيا ولا. بصح الاضافه، بالاضافة للمهرجان الموسيقى الامازيغيه، كاين مهرجانات واحد اخرين. لو كان ايه كاين، الحمد لله، l'ONCI راهم يعيطوا لي par rapport في Alger، يعيطوا لي نخدم في Alger في l'ONCI، à chaque fois يعيطوا لي. des fois نكون مشغول، كي يكون عندي عرس je peux pas شغل نخلي هذاك العريس وما نخدملوش، بصح كي يكون libre نروح نخدم معاهم. l'ONCI يعيطوا لي، mais في بجاية هذا ال festival je sais pas pourquoi ils m'ont pas appelé، معليش. ان شاء الله في طبعات ان شاء الله القادمة يعيطوا لك وتمثل بجاية في بلادك في بجايه. على كل حال، انت انطلاقتك الفعلية كانت في برنامج الحان وشباب وين شاركت في المدرسه. بصح انا سؤالي ليك، كيفاش كانت التجربة واش كاين بعد مشاركتك في المدرسه؟ كاين دعم؟ كاين متابعه؟ non non non. ولا خلاكم في نص الطريق؟ لا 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 لا، خلاونا. bon شوف، هذه الحان وشباب هذه قالوا لنا ما من الاولين، شغل المدرسة تكونك، فهمت؟ وكي تروح الالحان وشباب la majorité لازم يكون عندهم شوية niveau، شغل يدير كونسيرفاتوار ولا يخيروا. donc l'école واش ضفت لي؟ ضفت لي expérience في المباشر، نصائح تاع les jurys، عرفنا des chanteurs كنا نشوفهم غير في التلفزيون، même الصحفيين نشوفوهم من تما. واش ثاني زدتنا؟ c'est l'expérience اللي ربحنا فيها. mais بصح واش اللي ماشي مليح، يكون عندك حلم نجوميه يعيشوها لك، شغل راك نجم، يقول شغل تبان نجم، وكي يخلص المطاف تصيب روحك وحدك، شغل personne ne t'appelle. هذيك هي aussi une école، هذه هي المدرسه، كيما الجامعه، كي تخلص انت اللي تروح تحوس الخدمه. هذه وتقعد تجربه في مشوارك. وكما رانا نشوفوا في الصور، انت وقفت امام عمالقة الفن في الجزائر وحتى في الوطن العربي. شكون هو الفنان اللي كي غنيت معاه على المسرح حسيت انه هذا حلم وتحقق ولا محمد علاوه. ضاف لك؟ محمد علاوه، c'était un rêve، وان شاء الله نتمنى نوصلوا شوية وين المطاف اللي داروا، نتمنى نوصل غير شوية برك، parce que c'est un grand Mohamed Allaoua، je le respecte vraiment، j'adore ses chansons كاع نقيين. c'était mon rêve و c'était au hasard avec محمد علاوة. نحكيك على le prime، مدوا لهم كاع les chansons، غير انا اللي قعدت ما مدوليش chansons. قلت هادو حقروني، ما مدوليش chanson، خلاوها لي jusqu'à la fin، c'était une surprise برك هكذا. قالوا tu vas chanter مع محمد علاوة، تما تبوكليت، شغل c'était une bonne surprise، عطيهم صحة ثاني. صح، وهو اليوم تن من اهم نجوم الموسيقى. voilà، وما نكروش ثاني الحان وشباب عاونتنا عاونتنا شغل في حوايج، بصح يقعدوا شوية هذوك السلبيات، لازم شوية متابعه. ايضا مع حسيبه عمروش على المسرح هذه. حسيبه يا خويا جبتها يا حسيبه عمروش مع ريم حقيقي. وانت الحاجة المليحه عندك انه تغني بزاف طبوع. بصح اليوم كاين حتميه، كاين ناس تقول لك انه الفنان اللي يغني بقبيليه برك ما يحققش نجوميه وطنيه. قبيليه؟ لا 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 لا، زعما كي تغني قبيليه ما توصلش؟ لا لا، ولا غير بالقبيليه راهم وصلوا l'universel. ça veut pas dire، على بالك كلشي كلشي كيما يقولوا الجمهور، الجمهور هو الذواق، ولا حبوك في الوطنية تولي مشهور، ولا ما يحبوش شغل هكذا، ولا دخلت لقلوبهم توصل، ولا ما هكذا، حظ. صح، الفن حظ. حظ والله حظ. ماهوش حظ وحده، بصح كاين نسبه كبيرة من الحظ. واش نغنيو اليوم للناس اللي راهم يشوفوا فينا اليوم على المباشر؟ نبداو لهم شوية بالحوزي. تفضل. أو الأمان والحباب يا آت غابوا عني وسطايم بواو، أو الأمان والحباب يا آت. غابوا عني وسط بواهم من بعد العشرة الطيلة في الوجد مضات، خيبني بصر الزمان نظرة في باهم. آه يا رشيق القاد، آه يا ما حلاك، داري في الشك تملكني. voilà. شكرا جزيلا، يعطيك صحة فافا البجاوي. بالك كنا نتحدثوا على مدرسة ألحان وشباب، كاين اللي خداو هذه المدرسة كمحطة مروا من خلالها التجارب واحد أخرين، البرامج اكتشاف المواهب في الوطن العربي ولا حتى في العالم في النسخ الأجنبية. أنت وقتاش نشوفوك في واحد؟ إن شاء الله بالك بالك. bon، pour le moment راني نحضر. لازم توجد روحك ثاني، ماشي تروح لهم هكذا برك، parce que تما لازم تغني كلش، ماشي غير الطبوع الجزائريه، même الطرب. طرب، نتمنى نولي نغني الطرب parce que الطرب ماشي ساهل، بصح نخدموا باش نوصلوا تما، ماشي نروح. لازم نشرفوا الجزائر، ان شاء الله نروحوا بالصورة شابه وجيده كما يقولوا. ان شاء الله. على كل حال، قلت لي انه راك تصور فيديو كليب من البومك الاخير. حبيت في الاخير، لانه الوقت يمر بسرعه، معليش، نسقسيك على مشاريعك المستقبلية قبل ما نعاودوا نسمعوا صوتك تان باش يكون مسك ختام. voilà، مشاريعي المستقبليه، بالك يكون عندنا البوم 2019 ان شاء الله، نحضر فيه بالعقل، وبالك نصور un deuxième clip، ماشي لهذا الالبوم اللي هضرت لك عليه اللي خدمت فيه neuf chansons kabyles. هذا c'est live، درت فيه single، تفاهمت مع l'éditeur هذاك، قال لي نصوروا كليب، ان شاء الله يكون en exclusivité هنا عندك. ان شاء الله، ان شاء الله، مرحبا بك في كل وقت. كما قلت، مسك الختام راح يكون بصوتك، بس هذه المرة بالقبائليه. d'accord، نجيب لكم اشواق. تفضل. في سليث وقماد في عاونين، في سليث وقماد في عاونين، بويدا قازون تزورين، ثبويدا قازون تزورين، هذه فرح بنت مغرا، يا العشا تفارقي اللومة، آه يا لا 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 لا، في غراثينا ثلوينا، في سليث جمد سي ثلا، في سليث جمد سي ثلا، ثبوي دقازو يبا، ثبوي دقازو يبا، هذه فرحة بنت مغرا، يا العشا تفارقي اللومة، آه يا لا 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 لا، في غراثينا ثلوينا. يعطيك الصحة، شكرا جزيلا فافا البجاوي، شكرا. شكرا على الاستضافة يا خويا العزيز. ربي يخليك، وان شاء الله ما تكونش اخر ان شاء الله. وبالتوفيق في كل المشاريع. ان شاء الله، ولك ثاني، وراك منور الشاشة التلفزيونيه، وربي يكمل لك ان شاء الله. ربي يخليك، شكرا جزيلا. انه ما كاش اجمل من اشويق باش نختموا هذا الموعد الثقافي. شكرا جزيلا على الوفاء والمتابعه.